صباح النور يا عمي. ما قلت لك صباح الخير، ليش ما عم تردي؟ حبيبي والله رديت رديت يا روحي. لا ما رديتي، انا عقول ما رديتي. العظيم رديت، والله رديت، والله رديت يا قلبي. وعم تردي بوجهي كمان؟ ولك عم تردي بوجهي؟ طيب يا حبيبي، حقك على راسي من فوق، ما رديت. صباح النور يا عيوني يا روحي يا قلبي انت، صباح النور. مجنون انا لانه ما في مخ، عم تاخذيني على عقلي، ما هيك؟ مجنون انا، مجنون لك، ها؟ مجنون انا، بحكي انا ونايم بمشي ما بعرف شو، مجنون ما هيك؟ لك شو بدك؟ والله حقك علي، خلص خلص خلص، شو بدك؟ اللي بدك اياه يصير، وراح اعمل لك احلى فنجان قهوة تروق فيه، ماشي ابن عمي؟ شايفتني ابو ريالي ولا ابو بدر؟ بدك تضحك علي فنجان قهوة؟ احسن شيء قوم اكبس نومي ارجع كمل نومتي، لانه من عند الصبح نكد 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 نازل فيني، لا اله الا الله، العيشة معك اذا بقى تنطاق، نكد بنكد.